مجاراة للواقع قبل أن يكون مجاراة لنص الراحل الكبير كاظم خبط، يما ذول أهل القصر ما لاعبون. نعم، الله يرحمه. الله يرحمه. يما أمس مروا علي القبل كنت ألعب وياهم بس ولا عرفوني كنهم. يما بس حق الله حقهم. شلون؟ أنا بيع بطالة ماي وهم جكسارات عندهم. الله. يما كاش تريد منهم؟ كاش تريد منهم؟ ذولا بيتهم صبح، ذولا الله وفقهم مناصب لا يوفقنا مثلهم. يما ليش؟ يما ليش؟ يما مو كانوا مثلنا من البيوت اللي بصفنا اثنيننا نطلب ملح. ويما مو كنا حلمنا الليل يقضي خاطر نموت الصبح. الله. يما يا قاعد تموت وبيا سبحانه فلح. ويما لا تحلم بصفهم، راسك يبوقونه حتى لو على الرمح. الله. وعوفنا منهم يا يما، عوفنا منهم يا يما. المهم كم بطل بايع. يما موكبهم كبير وما بعد سدوا الشارع. الله. وطردوني وما رضوا فلينت بتصوير تطلع. وصحت مني بعيد صوت لا يخرب صورتك وخر الجامع. وسلبوني قبال ابوي وشتموني قبال ابوي وقبال تيل معلقين صور بي. وشفته يتلفت علي وما يباوع، وحيل بين لي انكساره بكبريائه. ما وقع منهم يمي من مشوا طاحت الصورة. هنا أنا عشت آخر دقائق للي نازع، بس ابوي استشهد ومرتين واقع. الله. بس ابوي استشهد ومرتين واقع. الله. ويما لا مو هيك هم، مو هيك هم، تكذب انت. يما اذا انا اكذب هاك هذا الماي شاهد، هاك هذا البطل شاهد. سحقوا على ضلوعه بالدفع الرباعي، بس يخاف، خاف من يشهد يقطعونه على قاعي. هسه بالله احنا سكتنا يما، هسه احنا سكتنا، بس اكل خلاهم الجوع اجرموا. الجوع ما يعرف الواعي، الجوع من يطغى عليه اكثر من الذيب يستوحش الراعي. ويما هم هواي، هم هواي محملهم ثقيل، وانا واحد اشخف متاعي. يما هيك بقحله وحدك، وعلى صدرك خوش راسم ستره حلوه، على جسمك خوش راسم ستره حلوه بها تدفى. هنا انا قصدك انذهلوا قصصوا جلدك، انذهلوا قصصوا جلدك. الله. الله يحفظك. الله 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 الله.